أنا الدكتورة مرام، طلعت من سوريا من حوالي 3 سنين. كنت عم بلش أنا اختصاص عينية، اضطريت أترك التخصص وأجي لهون. لما اجيت أنا لهون يعني طبعاً مثلي مثل بقية الأطباء السوريين، يعني قعدنا فترة منيحة هون، ما كان في عنا أي أمل بأنه نشتغل هون كطبيب.